يسعد لي صباحكم وكل أوقاتكم. اليوم طبقنا من مي بليتس، كتير طبق طيب وصحي وسهل وبيبيض الوش إذا عندك عزيمة. طبقنا أكلتنا اليوم هي roll الدجاج محشي خضار وفوقه صوص البشاميل. بنبلش، عندي نص كيلو دجاج صدورة مطحونة، وعندي هي الطيبات كلياتها، ملح، فلفل اللي بنحطها عادة للدجاج، توم بودرة، بصل بودرة، هيل ناعم، بابريكا، كل شي بتحطيه وقت اللي بتعملي الدجاج. والمقادير رح تنزل بالوصف. نعجنها كتير منيح لتاخد النكهة كلياتها مع بعضها وتصير عجينة. رح احط لها نقطة زيت زيتون مشان ما تلزق. وهيك صارت عجينتنا جاهزة. وهلأ رح نحضر الحشوة تبع roll الدجاج. أول شي بحط قطعة زبدة، فيكن تحطوا زيت زيتون يلي بتحبوه. عندي بصلة صغيرة وتوم، شوية توم، سنين ثلاثة توم. بحرك شوي لياخدوا لون، دقيقتين ما بكتر لأنه أصلاً بدهم ينشووا بقلب الفطيرة فراح يستووا بقلبها. بحط فليفلة حمرا، فليفلة خضرا، نقلبهم ليدبلوا شوي. ونضيف الذرة كمان، نحط فطر كتير طيب، فطر fresh معها، ومنقلب. رشة ملح ورشة فلفل أسود. صارت حشوتنا جاهزة، نستناها تبرد شوي لحتى فوق عجينة الدجاج. وهلأ رح نمد عجينتنا. كتير كتير سهل مدها، طرية وسهلة. مدها هيك بشكل مستطيل، ورح جيب الحشوة اللي حضرتها وحطها فوقها. وهلأ بس بردت الحشوة شوي رح نمدها فوق الدجاج. موتزاريلا قشقوان يلي عندك. وهلأ بنلفها، كتير لفها سهل هيك، ولا أسهل من هيك. سكرها من هون منيح، سكرها منيح هيك. صار عنا، تأكد ما في شي مفتوح من هون. وهلأ بنلفها. استخدميها إذا إجاكي ضيف، تكون جاهزة بس على الفرن مباشرة. وهلأ على الفرن الحامي درجة 180 درجة من فوق ومن تحت. بدها ساعة، كل فرن شكل. أنا فرني أخذت معي ساعة كاملة. وهلأ بعد ما طلعناها من الفرن وتركناها تبرد شوي لأنه مشان التقطيع، بنقطعها للقطعة اللي انتي بتحبيها. أكلة صحية وطيبة وتبيض وشك بالعزايم، وفيكي تجهزيها تتركيها بالفريزر، بس يجيكي حدا دغري بتطلعي وبتشويها. شوفي منظرها ما أحلاه. وبس قطعناها، شوفوا لي هالمنظر ما أحلاه. رح أحط فوقها صوص البشاميل يلي عملته معكم وقت اللي عملنا أكلة كريب الدجاج المالح، نفسه صوص البشاميل ومعاه الفطر ال fresh. لا فيها دهون ولا فيها طحين، هي بتتقدم مع رز سادة جنبها. وريتو ألف صحة وهنا. وأمانة إذا عجبتكن تكتبولي بالتعليقات، اعملولي like و share واشتركوا بقناتي مشان يجيكن كل الأكلات الجديدة.